طريقة تحضير بركوكش الوجدي باللحم البقري أو القديد. المكونات الأساسية: القاعدة حبات البركوكش العيش. اللحوم: اللحم البقري الطري ولا القديد على حسب المتوفر والذوق. المرق: بصل مطحون وطماطم مطحونة بدون خضار أخرى مع الحمص أو الفول المشمخ. التوابل والمنكهات: زيت الزيتون، السمن البلدي الحار، التحميرة، سكينجبير، الخرقوم، البزار وشوية مطيشة حكاكة ومركز الطماطم باش يعطي لون زوين. طريقة التحضير: تشحير اللحم أو القديد. فالطنجرة كيتوضع اللحم البقري ولا القديد إلا كان، مع إبطاء الملح إلا كان مالح بزاف، مع الزيت، البصل المطحون والتوابل، وكيتشحر كلشي مزيان على نار متوسطة حتى يتشرب ديك النكهة والعطرية. المرق: كنزيدو الطماطم المطحونة والحمص أو الفول، ومن بعد كنمرقو بالماء القياسي ونخليو الطنجرة حتى يطيب اللحم مزيان. إضافة البركوكش: كنغسلو البركوكش شوية وكنديروه في المرق المغلي مع التحريك المستمر وبشوية باش ما يلصقش في قاع القدر، وكنخليوه على نار هادئة حتى يشرب داك المرق الخاتر ويلبي وينضج مزيان. تقديم: كيتقدم سخون فقصعة تقليدية وكيزين من الفوق بلمسة ديال السمن البلدي الحر أو زيت الزيتون. بهاد الطريقة كيجي المذاق مركز مدغمر ولذيذ بزاف. كومش.